السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احبابي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده كده يا حبايبي احنا هنعمل مع بعض العيش البكاكين، اللي هو عيش السحور اللي بنجيبه في رمضان. كل سنة وانتم طيبين، كده رمضان قرب وان شاء الله باذن الله هنعمل وصفة عيش جميلة جدا. بصوا كده، انا معايا 2 كيلو دقيق زي ما انتم شايفين كده. انا هحط عليهم معلقتين بيكنج باودر. انا حطيت هنا معلقتين بيكنج باودر زي ما انتم شايفين كده، معلقتين صغيرين. ومعايا هنا دول معلقة كبيرة ونص سكر. ومعايا دي برضو معلقة يا حبايبي كده ملح، معلقة ونص كده برضو صغيرين. انا هقلب المواد الجافة دي كده على بعض. بصوا حبايبي كده، انا هنا معايا كوباية سمنة وكوباية زيت، ومعايا دي كوباية دافية انا مقلبة فيها معلقتين كبار خميرة، ودوت كيلو لبن رايب. احنا هنحط لها اللبن الرايب عشان بيخلي العجينة كلها طرية كده وكلها طراوة حلوة. هحط بس على كيلو اللبن الرايب ده معلقة خل كبيرة كده. على الدقيق هنا هنزل بكوباية الزيت وكوباية السمنة. بص انا هنا ايه، هبسهم في بعض كده زي الكسكسي كده بالظبط. بس لازم الدقيق كله ياخد من السمنة والزيت مع بعض. انا عشان ما اطولش عليكم هعملهم مع بعض كده وارجع اوريها لكم. بصوا كده يا جماعه، انا هنا فرجته خالص. انا بس فصلت الفيديو علشان خاطر هي خدت معايا 5 دقايق كده ابسها فيهم، علشان خاطر ما يبقاش في اي تكتلات فيها كده. انا هنزل هنا بكيلو الدقيق الرايب، بكيلو اللبن الرايب، عليه معلقه خل كبيره بيدي طراوه برضو للعجينه. دي كده كوبايه الخميره. احنا حطينا سكر في الدقيق علشان يخلي الخميره بس تتفاعل معانا. انا بس هعجنها بس كده. بصوا يا جماعه، انا هنا كده عجنتها زي ما انتم شايفين كده وخلصتها، لميتها كده ما فيهاش اي تكتلات خالص. هما 2 كيلو، هي ما خدتش اي حاجه تاني. 2 كيلو دقيق خدوا كيلو اللبن الرايب وكوبايه الخميره بالميه الدافيه زي ما انتم شفتوا كده كل حاجه معايا. انا هسيبها تخمر ونرجع نقطعها مع بعض. ونرجع لكم كده يا حبايب قلبي. بصوا العجينه اتضاعفت وخمرت معانا اهي. بصوا جميله ازاي. انا هنا هقطعها بقى هنا معايا. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انتم شايفين كده انا بقطعها كده بالحجم ده. انا هقطع همشي بالترتيب كده. بصوا زي ما انتم شايفين كده، انا طبعا هنا الحجم كل واحد زي ما انتم شايفين. انا هنا يا حبايبي فرشه حاطه عليها شويه دقيق بسيط بس كده عشان ما يلزقش في الفرشه، والفرشه تكون قديمه عشان هي هتبقى سمنه معاكم، ما تكونوش انتوا محتاجينها تاني تخلوها يعني مخصصه للعجين. بصوا كده. بصوا كده يا حبايبي، بسم الله ما شاء الله كده. هما ال2 كيلو عملوا لي 32 رغيف. انا بص قطعتهم هي كده قدامكم. انا هغطيهم وهسيبهم 10 دقايق كده يرتاحوا. لما اجي بقى ابطط هاخد من اول واحده انا عملتها علشان خاطر تبقى مرتاحه معايا. انا هنا هغطيهم 10 دقايق ونرجع نبططهم بقى. بصوا يا حبايبي، انا هنا قطعت 2 كده، بططت 2 علشان اشوفها بس فردت معايا ولا لا. هوريكم برضو هنبططها مع بعض ازاي. انا خدت من اول 2 انا قطعتهم، هاخد كده بالرصه زي ما انا رصاها بالترتيب.
بصوا هي مش محتاجه نشابه، هي بتتفرد معايا بكل سهوله. بصوا انا عايزاها بالسمك كده كده، انا عاملاها طب مقطعاها صغيره، انت برضو ذوقك كده عايزاها كبيره هتكبري تقطيعه العجينه شويه كده. بصوا انا هنا بططتهم كلهم كده معايا، انا مش هينفع اخبزهم الا بعد ما يرتاحوا برضو 10 دقايق تاني، علشان خاطر ما الخمر بتاعهم كده راح منهم خالص. انا هستناهم يعلوا تاني وهرجع اخبزهم بعد ال10 دقايق. بصوا كده يا حبايبي احنا هنا خلصنا العجين خلاص كده هو ارتاح. انا هاخد من اول حته انا بططتها. بص انا هنا مسخنه الصينيه اللي انا هخبز فيها، علشان العيش البكاكين ده ما بيتحطش على صينيه على حاجه ساقعه خالص. انا سخنتها في الفرن قبل ما احط فيها العجين. بصوا انا كده هحطها في الفرن من تحت على درجه حراره عاليه، وبعد كده هحطها من فوق من على الشبكه برضو تاخد وش، وهوريها لكم بعد ما يطلع من الفرن لقطه. بصوا انا هنا فرشت خلقه معايا كده في الطبق ده كده، اطلعه من الفرن. بصوا زي ما انتم شايفين كده، احطه هنا على الخلقه دي، هلمه كله كده هنا واغطي عليه عشان ما يطرى معانا ما ينشفش مننا. بصوا حبايبي دي التاني كده واحده طلعت معايا، بصوا جميل قوي. بصوا من تحت ومن فوق سخنه بس كده، انا بوريه لكم هو لسه خارج. انا هخلص بقى الكميه بتاعتي وهرجع معاكم تاني. بصوا هنا يا حبايبي انا خلصت كميه العيش معانا زي ما انتم شايفين اهو، جميل جدا من فوق ومن تحت كله جميل كده. وعلى فكره ما تسهوش عنه وهو في الفرن علشان ما بياخدش وقت كبير في الفرن يعني. بصوا حبايبي كده، بصوا مستوي وجميل قوي. بصوا جميل جدا، والف هنا وشفا لكل اللي يعمله. يا ريت تقولي لي رايكم في التعليقات كده، وتجربوا الطريقه دي جميله جدا جدا ومش هينشف معاكم، هو طري اهو جميل قوي قوي. وبصوا برضو هفتح لكم واحد كمان اهو جميل جدا جدا. ويا ريت اللي اول مره يشوفني يا ريت تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وما تنسوش اللايكات يا حبايب قلبي. كان معاكم ميرو ام يوسف من مطبخ ميرو. سلام.